بسيطة مريومه، انا ما اخليك تمشين وتراولك حتى الحياطين، انا ما اخلي جسمها ياكلها. يمه يمه، جسمي قام ياكل بيها يمه. نروح اقول لبابا جسمي كان. انت منو؟ هاي وين راحت؟ نروح اقول لبابا. بابا الحقني بابا، بابا جسمي قام يحك بيه وقمت اشوف وحدة تمشي وراي، وين ما اروح اشوفها. مريومه، عوف هاي الخرافات، يقول جسمك بيه حساسيه، احنا بيتنا ما بيه جنيه. والله بابا صدقني، وين ما اروح الاقيها. مريومه، عوف هاي سوالفك، يلا امشي منا، عندي شغل. انت شو تريدين من يمي؟ يما، حتى انت هنا طلعتي لي. اليوم حكشفك على حقيقتك وصل لبابا. بابا! ها بابا، شكو مريومه؟ شكو شكو؟ بابا، حبست الجنية هنا، انا تعال اقتلها. وينها وينها؟ بابا وينها؟ انت ما تصدقني، حبست لك هنا، تعال شوفها. والله خبصتيني بهاي الجنيه، وين اكو جنيه؟ وين اكو؟ ها؟ وين اكو جنيه؟ تعال شوف وين اكو؟ وين اكو جنيه؟ كل ساعة قالت جنيه، وين اكو جنيه؟ بابا والله كانت هنا، بابا والله سقيت عليها الباب بيدي. مريومه، عوف هاي سوالفك، هاي الاستقبال ما بيها شيء، يلا مشينا مشينا يلا. بابا والله مشينا. سقيت عليها الباب.